السلام عليكم. واخيرا حنا في المغرب انا والسي كامل الشرف بالنيس اخو الصديق مسكين هو اللي جابنا البارح من لايغوبور. وصلنا مسخسخين من الحمد لله على كل حال. دابا انا مع الشيري كامل. فين نمشيو كامل؟ On va à la maison de Jane. La maison de Jane. غنمشيو عندها. Moi je me souviens. Ouais. السي جواد احسن حلاق في العالم الاسلامي. حتى السي بالإله كيحس لينا هاد السي جواد جا عنده خصيصه من فرنسا باش يدير لي حسانه. شكرا في ايام المغرب وايام كليان فيديل كيجي من فرنسا حط عليه طياره. ودابا الوجهه ديالنا غادي تكون مراكش، اللي غادي نكملوا الطريق لواحد المنطقه ما بعيداش على مراكش اللي سميتها تحناوت. تقريبا بعيده بواحد 30 كيلومتر اللي غندوزو فيها اوقات جميله. خليكم معنا. فكي كتشوفوا معايا هذا هو لوطيل اللي غادي نجلسوا فيه هنا في تحناوت. فاللي بغى المعلومات ديال هذا لوطيل غنخليهم لكم في صندوق الوصف. فقنا في الصباح وفطرنا في لوطيل فطور يعني بلدي مغربي، ومن بعد مشينا لواحد المزرعه ديال الرانش اللي كتبعد على تحناوت بواحد 10 دقائق. اللي كيعجبو الهدوء وما كيحملش داك الصداع ديال المدينه فنصحو يجي هنا مع العائله ديالو، لان فيها كاين ريستورون، كاينين لي زاكتيفيتي للوليدات، كاين بيسين، كاين اسباس دو جو، وكاينه واحد حديقه الحيوان حتى هي. On y va. Papa, on y va. Papa. Avec Camille. Ils sont Gentil. Tu veux le toucher? Non, je vais pas le toucher là. من بعد مشينا لافليت كلوب اللي كيتواجد كذلك في تحناوت، وهو واحد المكان ترفيهي كيقدم لك مجموعه متنوعه من الانشطه. فيه تيران دو فوت، البينتبول، تيغ على لارك، كاين حتى الكواد كيدير بك سيركوي زوين. وصراحه الناس اللي خدامين في هذا الكلوب هذا ناس يعني طيبين وكيتعاملوا مزيان وبروفيسيونيل. فكانت تجربه زوينه دوزتها انا وكميل، كنا فرحانين. فتبعوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا هاد التجربه هذه. سلام. واو كميل معياش بدوك اللي هربين من الحبس. هو شفار مع كازا دي بابيل. لا كازا دو بابيل كامل. وي سي بون.
عاد كيدوّر بلا ناكل.